ويزفن سمعك التصوير. السيد رياض الشعيبي، رئيس حزب البناء الوطني. سي رياض، مرحبا بك. مرحبا. شكرا لك على تلبية الدعوة. الساعة أعطينا الإطار العام. اليوم بمناسبة تأسيس حزب البناء الوطني نظمته بطبيعة ندوة مهمة جدا حول وأعطيته عنوانها ليلغي الفساد مسار الانتقال الشامل في تونس، في أكثر من محور: التشغيل ومعوقات الفساد ومحاربة الفساد شرط تحقيق الانتقال الشامل. كانت تعطينا فكرة مبدئيا سي رياض على الندوة هذه. شكرا سي محمد. في الذكرى السنوية الثانية لتأسيس حزب البناء الوطني، وكما تعودنا في السنة السابقة نظمنا ندوة حول حدود الانتقال الديمقراطي في علاقة الدولة بالمجتمع. السنة نظمنا ندوة جديدة ولكن حول موضوع آخر يعتبر ذات أهمية كبرى في هذه المرحلة اللي نعيشوها في تونس، اللي هو موضوع الفساد، واللي كل المؤشرات اللي صدرت على المنظمات الدولية والوطنية وحتى بعض المؤسسات الحكومية تنبه إلى خطورة هذه الظاهرة، وإلى أنها قاعدة تستشري أكثر فأكثر داخل مؤسسات الدولة التونسية. طبعا هذه ظاهرة قديمة وعندها عقود، ولكن هشاشة مؤسسات الدولة خلال المرحلة الانتقالية شجعت الفاسدين على استغلال هذه الهشاشة وهذه الفراغات من أجل خدمة مصالحهم الخاصة. اليوم في نظم الندوة هذه بحضور مجموعة من الخبراء ومجموعة من المختصين في الموضوع، نحلل هذه الظاهرة ونحاول أن نقدم رؤية ربما للمساعدة على تجاوز هذا الخطر الداهم. ما بين ربما النقطة اللي طرحتوها في أحد البيانات نتاعكم كان نذكرك بها، اللي هي يعبر الحزب عن رفضه التام لمشروع قانون المصالحة الاقتصادية إلى آخره، وما بين ربما المحور الأول اللي هو التشغيل ومعوقات الفساد. هم ربما طرحين الفكرة هذه، يشوفوا أن ربما لفتح باب التشغيل لابد من المصالحة اقتصادية، وما بين ربما يتعارض مع النقطة اللي طرحينها أنكم ترفضوا رفض تام لمشروع قانون المصالحة الاقتصادية. طبعا احنا رافضين مشروع المصالحة الاقتصادية كما عرضه رئيس الجمهورية، ولكن فكرة المصالحة في حد ذاتها اللي تمر من خلال العدالة الانتقالية واللي تمر من خلال القانون ما عندناش معها حتى إشكال. بالعكس احنا نطالبوا بأن تحصل هذه المصالحة وأن تسبق هذه المصالحة مصارحة ومحاسبة و يعني إعلام إرادي من الناس اللي عندهم قضايا فساد مالي على حجم الأموال اللي ممكن يكونوا سرقوها، وبالتالي يقوموا بإرجاعها لخزينة الدولة للمساهمة في عملية التنمية. ولكن للأسف مشروع المصالحة الاقتصادية ما عنده حتى نتائج مالية. يعني احنا الجدوى من المصالحة الاقتصادية كما قاعد تسويق لها في القانون اللي او في المشروع اللي قدمه رئيس الجمهورية هو ان هذه المصالحة ستحرر رجال الاعمال وستدفعهم لمزيد من الاستثمار وبالتالي مزيد من توفير مواطن الشغل. لكن كل الدراسات اثبتت انه مشروع المصالحة كما تقدم به رئيس الجمهورية لا يحقق هذا الهدف ولا يشجع على الاستثمار، لانه احنا في مرحلة انتقالية، وفي هذه المرحلة الانتقالية تشجيع الاستثمار يمر من خلال توفير الشروط السياسية وليس من خلال مثل هذه القضايا الفنية والتقنية الجزئية. تفضل سي رياض. اي تفضل. فقط ربما كيفاش تشوفوا معنا نبدو بالنقطة الأولى، التشغيل ومعوقات الفساد. نعرفوا أن التشغيل تقريبا هو الشغل الشاغل للمجتمع بصفة عامة التونسي، ربما السلطة له، ولكن على مستوى المطالب الاجتماعية، ونعرفوا حتى الثورة تقريبا هذا المطلب الأساسي، وفي للأسف ونعرفوا حتى جابس اللي هي بدأت تتصدر مراتب عليا ومراتب أولى في نسبة البطالة. كيفاش تشوفوا ما بين التشغيل والفساد؟ ربما كيفاش القضاء على الفساد يحقق ربما نسبة كبيرة ونسبة محترمة للتشغيل؟ والله احنا لما نحكيه على مطلب العدالة الاجتماعية اللي نعتبره انه هو المطلب الرئيسي في هالمرحلة هذه، فإننا نرى انه ثم ثلاثة قضايا رئيسية تتعلق بالعدالة الاجتماعية. اولا تحسين القدرة الشرائية للمواطن، ثانيا احداث التنمية المتوازنة بين الجهات، وثالثا توفير مواطن شغل. احنا للاسف النتائج اللي قاعده تخرج على موضوع الفساد
تقول أنه تونس قاعدة تخسر تقريبا سنويا في حوالي 3 نقاط من النمو بسبب استشراء الفساد، هذا بشكل مباشر فضلا عن النتائج غير المباشرة. 3 نقاط نمو تسوى على من جهة فرص الشغل حوالي 60,000 موطن شغل قاعدين يخسروا فيه سنويا بسبب استشراء الفساد. طبعا هذا غير مقبول في وضع فيه حوالي 300,000 عاطل عن العمل من خريجي الجامعة، وفيه حوالي 600 أو 700,000 عاطل عن العمل من عموم الشريحة الشبابية. القضاء على الفساد ينقل الدولة مباشرة من وضع الدولة المتخلفة إلى وضع الدولة النامية. هذا نتيجة مباشرة بحكم التجارب المقارنة اللي حصلت من الكل، مش فقط هذا مش اكتشاف تونسي، هذه تجارب عاشتها شعوب وعاشتها دول. بمجرد تصديها للفساد الا وتنتقل هذه الدول من صف الدول المتخلفه الى الدول الناميه في انتظار انه بمزيد العمل تتحول طبعا الى دول متقدمه ومزدهره. لكن احنا اليوم الاعاقه الكبيره هو مش في ايجاد التمويلات للمشاريع ومش في تمويل ميزانيه الدوله، ولكن في حسن التصرف في هذه الميزانيه وفي هذه التمويلات. احنا نشوفوا في الحكومه قاعده تقترض في قروض خارجيه، الان قرض جديد من البنك الدولي ب 8 مليار دولار، يعني حوالي اكثر من 5 مليار تونسيه، 5 مليار دينار تونسيه، ولكن الاجهزه الموكول لها التصرف في هذه الميزانيه هي اجهزه ينخرها الفساد، وبالتالي لا نتوقع ان كل هذا المال الذي سيدخل كاهل الميزانيه بديون جديده سيؤدي الى تنميه او لاحداث فرص شغل جديده. بالتالي هذا مشكل كبير، لابد من اصلاح هيكلي شامل داخل الاداره التونسيه، داخل المنظومه التشريعيه والقانونيه، ثم فيما بعد البحث عن مصادر تونسيه للقيام بعمليه التنميه. هذا كما قلت للاسف غير حاصل الان، وهذا اللي يخلينا باستمرار ننبهوا اللي احنا رانا قاعدين ماشيين في الطريق الخاطئ. ولذلك طرحنا سؤال: هل يلغي الفساد مسار الانتقال الشامل؟ لانه لا معنى لانتقال ديمقراطي يقتصر فقط على بعده السياسي. الانتقال الديمقراطي الحقيقي هو الانتقال السياسي والانتقال الاقتصادي والاجتماعي. ما لم يحصل انتقال شامل فان الانتقال لا قدر الله تكون قد انتكست، وهذا ما لا نريد. فقط ربما من بين الحضور في الندوة هذه اللي هو رئيس الهيئة الوطنية لمقاومة الفساد الأستاذ شوقي الطبيب، هو حكي في من الأسباب ربما ل معناها القيام بخطوات في اتجاه مقاومة الفساد سي رياض، اللي هي دعم الهيئة هذه. نعرف أن الفساد وصل حتى داخل الهيئة قبل ربما حتى تشرع في العمل نتاعها. شنو هي مقاييس ومؤشرات قياس الفساد؟ برشا ناس تحكي وتقول ربما حتى تضاعف الفساد داخل الدولة وداخل الإدارة في تونس. هو احنا اليوم في ضمن الندوة قدمنا استبيان قام به حزب البناء الوطني من خلال مناضليه ومن خلال مكاتبه الجهوية حول عنوانه تأثير الفساد على فرص الشغل في عيون الشباب التونسي. والحقيقة النتائج كانت كارثية، يعني 60 إلى 70% من الشباب التونسي يعتبر أن الفساد هو السبب المباشر في تعطل عملية الشغل. يعني حوالي 80% تقريبا من الشباب التونسي لا يثقون في المناظرات العمومية ويعتبرون أنها مناظرات مغشوشة. فالرأي العام السائد الآن هو حقيقة كله يؤكد على أنه راه ثم مشكل كبير اسمه الفساد. ثم منظمات داخل المجتمع المدني وثم كما قلت مؤسسات موجودة داخل الدولة أمام دائرة المحاسبات، يعني من المؤسسات اللي أصدرت تقارير فضلا عن مؤسسات دولية مثل ترانسبارنسي انترناشونال اللي تصدر تقارير باستمرار واللي تبين فيها أنه راهو منسوب الفساد في تونس عالي جدا، راهو ترتيب تونس في مقاومة الفساد متأخر جدا، وراهو التجربة الديمقراطية في تونس تتعرض لمخاطر كبيرة بسبب تنامي منسوب الفساد داخل الإدارة التونسية وداخل مؤسسات الدولة. بل أكثر من ذلك نلاحظ تقرير يصدره البنك الدولي منذ بعض الأشهر يقول أن التوافق السياسي في تونس تحول إلى غطاء لحماية الفساد وملاذ آمن للفاسدين، وهذا طبعا أمر خطير لا يمكن السكوت عليه.
سي رياض، باش تفسر هذايا برشا ناس يقول لك كان الناس اللي جت ما بعد الثوره وكان الامل الكبير انهم هم باش يكونوا في الصف الاول في محاربه الفساد، يصبحوا ربما ولا ينخرطوا بطريقه واعيه ولا غير واعيه في منظومه الفساد. معناها هل ان حسب رايك فما امل لمقاومه الفساد، خاصه كي يقول شوقي طبيب كذلك في احد تصريحاته يقول لو كانت تدعمنا الحكومه الدعم الحقيقي وتطلق ربما الاجنحه نتاعنا للقيام بالمهام نتاعنا باش نخطو خطوات جاده باش تبيع باش تكون ملموسه ويلمسها الشعب التونسي في اشهر ولا في على الاقل بدايه ولا نهايه السنه الحاليه. شوف، احنا مع ثقتنا في الاستاذ شوقي طبيب ودعمنا للهيئه الوطنيه لمحاربه الفساد، ونعتبر انه ثم ناس سابقه وبالفعل تهمها المصلحه الوطنيه، وبالفعل قاعده تشتغل على هذا الموضوع بسبب وجهته، ولكن للاسف لا تتوفر اراده سياسيه عند صانع القرار السياسي داخل الدوله لمحاربه الفساد. هذا شفناه في الحكومه الاولى، حكومه تحديد السيد اللي تشكلت واللي الفساد لم يكن في جدول اعمالها مطلقا. وشفناها في الحكومه الثانيه اللي شكلها في حديد السيد واللي لتفادي النقد كلف او شكل حكومه للحوكمه ومحاربه الفساد. لم نسمع منها الى حد الان غير الكلام، ولم نرى فعلا حقيقيا في الواقع. المشكل اليوم بتاع مقاومه الفساد في البلاد هو في توفر الاراده السياسيه. ما لم تتوفر الاراده السياسيه الحقيقيه فاننا سنبقى نراوح مكاننا ولن نستطيع ان نتقدم في هذا الموضوع. الاراده السياسيه هذه يجب ان تنبع عن رئيس الجمهوريه وعن رئيس الحكومه. الائتلاف الرباعي الذي يحكم الان يجب ان يتحرك ايضا في موضوع محاربه الفساد. احنا ما نحبوش موضوع محاربه الفساد يتحول الى موضوع للمزايده السياسيه والا لاطراف سياسيه تتهم بعضها بان هذا الطرف فاسد او هذا الطرف يحمل فساد او هذا الطرف يدعم الفساد. ما نحبوش معركه الفساد تتحول الى معركه سياسيه داخليه، نحبوا معركه الفساد تصبح معركه وطنيه يخوضوها التوانسه كله مع بعضهم في الحكومه وفي المعارضه وفي المجتمع المدني وفي الجمعيات وفي الاعلام وفي كل المؤسسات. نخوض معركه واحده من اجل تجاوز الفساد، لانه مش معقول انه اليوم بعد هالحلم هذا اللي انجزناه باسقاط الاستبداد واسقاط الدكتاتوريه نجي ونسلموا فيه الحلم هذايا بين مجموعه من الفاسدين اللي ما عندهم باذهانهم كان مصلحتهم الخاصه على حساب مستقبل هذا الشعب ومستقبل هذا الشباب اللي قاعد لحد الان ينتظر في تلبيه انتظاراته، واللي احد المعوقات الرئيسيه لتلبيه هذه الانتظارات هو آفة الفساد. فلذلك اليوم وجهنا دعوه واطلقنا مبادره لتشكيل جبهه وطنيه لمقاومه الفساد. وقلنا هذه الجبهه الوطنيه لمقاومه الفساد يجب ان ينخرط فيها الجميع بعيدا عن التوقعات السياسيه في السلطه او في المعارضه. ليس هذا هو المهم. المهم هو الالتزام الحقيقي وتوفير الاراده السياسيه الحقيقيه للتصدي للفساد. وعلى هذا الاساس توجهنا بهذه الدعوه الى كل المنظم السياسي والى كل منظمات المجتمع المدني والشخصيات الوطنيه التي تتبنى هذه الرؤى. سي رياض، ربما نختم بتعليق على مقولة ولا مقال صحفي ربما يفسر ظاهرة الفساد الإداري والمالي على مستوى الدول العربية، وخاصة اللي فيها عدم استقرار على مستوى السياسي والاقتصادي والأمني. يقول بالنسبة للدول هذه الغير مستقرة استشراء الفساد ربما والظاهرة هذه أشد وأخطر حتى من الإرهاب اللي يصيب الدول هذه. كيفاش ربما تعليق بسيط؟ طبعا يعني ما نجمش ندخل انا في تفاضل بين الفساد وبين الارهاب، لانهم الحقيقه في تقديري انا هما آفتين يهددوا بجديه استقرار مجتمعاتنا ونموها وتطورها. وبالتالي يلزمنا نواجهوا الارهاب باعتباره يهدد الاستقرار الاهلي داخل المجتمع، ويلزمنا نواجهوا الفساد باعتباره ايضا يقتل احلام وامال شبابنا بانه يجد العيش الكريم اللي صار من اجله. هذم زوج قضايا من القضايا المهمه اللي نعتبروهم انهم ذات خطوره كبيره في هذه المرحله، ولا بد من المجموعه الوطنيه كلها تتجمل من اجل التصدي للآفتين هذوما. واضح. كل الشكر لك سي رياض الشعيبي رئيس حزب البناء الوطني، بارك الله فيك على تلبية الدعوة والتفاعل معنا.